بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله فمن أظلم ممن كذب على الله ممن كذب على الله ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه وكذب بالصدق إذ جاءه بالصدق إذ جاءه بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا